أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخواتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخواتك فيكيد لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. إن الشيطان للإنسان عدو مبين.